راح اقتل معاذ ابو غوش، اخر vlog راح يكون له على اليوتيوب. طلع كيف؟ اقسم بالله انك عاهة. والله اشي فخم فخم فخم. طلع طلع محلاها. بدنا ننسى عزرا محسوب. القرية الهندية هاي. ايش يا كبار؟ نحضر نانسي عجرم، بدنا نشوف نانسي عجرم اليوم. بدي اقابل نانسي عجرم. المشكلة مش عارفين وين الطريق، وين الطريق. ماشيين ورا العالم هينا من تحت على الهبل، على الهبل. حط السيارة في محل، خلفنا راح اقتل معاذ ابو غوش، اخر vlog راح يكون له على اليوتيوب، فاحضروه انه راح يكون ميت بعد. كمان حطينا السيارة، يلا شوفوها. طلع طلع كيف مبركنها. يا الله طلع طلع كيف. اقسم بالله انك عاهة. اسمع خليك زي ما انت، ارجع ارجع دير بالك، في اشي هون، في اشي هون. طلعنا غلط ماشيين، كنا رايحين هناك شايفين الاشي هذاك، بس طلع الاشي هيو من هون كله خزخوز. خروف شاف اشي كبير وبلف حكى نروح عنده. مفكر الدنيا سايبه هون. ما حكيتليش جماعة الخير كيف القميص وكيف اللحية وشغلات. طبعا كل هذا الاشي عشان اقابل اليوم نانسي عجرم، بركي حنت علي شوي. انت ايه؟ وال global village بام بام ال global village. طلع جماعة الخير قديش في ناس، بلاوي بلاوي. هاي هناك المدخل، بس احنا شريناهم online tickets، فان شاء الله يعني احسن. طلع طلع كيف يا الهي، طلع المدخل كيف. هاي والله اشي فخم فخم فخم. طلع طلع محلاها. هاي اول دخلتنا احنا، بدنا نروح نشوف نقابل نانسي عجرم. بدي اقابل نانسي عجرم محسوب. يا انت ايه؟ مش كفاية عليك؟ كفاية عليك. انا بصلحش الا اني اكون فنان بس، غير هيك بفهمش حاجة، بعرفش حاجة. ناس يا وردي، طلعت في ناس. سيجارة يا اخوان. هاي ال global village، هنا بلشنا. انت ايه؟ مش كفاية عليك تجرحني، حرام عليك. انت ايه؟ انت ليه دموعي حبيبي؟ احنا هلا بالقسم التايلندي. بس شكله حلو يعني، بعرفش طلع شو رايكم. وبدنا نخش هيك القرية العالمية أكثر إشي للتسوق، يعني إذا ما بتحب التسوق زيي وزيي طبعا ما تجيش يعني. حاولت اصور لكم نانسي عجرم بس، وهذا الوحش عملني، بس للاسف ما قدرت. كثير في جمهور، مليون واحد زي ما شفتوا باللقطه. هذا يا جماعة الخير القسم الياباني، القسم الياباني. طلع القسم الهندي. كنافة يا جماعة الخير، هاي كنافة، نبلش ناكل كنافة. زاكي زاكي ولا بتخلي زاكي؟ زاكي. يلا بس نرجع لكم بعد. رايحين على القسم الهندي، اكلنا 20 وجبة مع حلو ومش قادرين نمشي. كنافة بعدها. وردي. فيش قهوة. فيش قهوة. عرض امي ماني انا مستوي. ومعاد على القصر الهندي. انا bye bye بالنسبة هاي القصر الهندي، هاي طلع كيف؟ مش القصر او القرية القرية الهندية هاي. بدنا نروح ندخلها هلا نشوف شو الوضع، بس طلعوا المنظر من هون ما احلاه. طلعوا عن جد روعة. هذا كمان القسم الافريقي. الباب الرئيسي بحكي لي كريم، بقول لي هو الفاتح. لا يعني بالله عليكم في ثلاث ابواب، انه بيكون رئيسي في النص دائما. صح والله عم صح. هاي الباب الرئيسي. هاي الهند. गंदी बात गंदी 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 बात गंदी बात गंदी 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 बात। هذا الاشي عن جد هندي. طلع هذا الاشي عن جد هندي. فكرة كثير حلوة. تعال تفرج، تعال. والله حلوة. في حلو، اشياء حلوين كثير. طبعا بحبوا ال shopping، لازم يجيبوا اقل اشي 20,000 دولار shopping بس هون ويصرف. احنا صرفنا على الاكل 20,000 شيكل. طلع من هون كيف عن جد انه اشي خرافي يعني. على فكرة القرية الهندية حلوة، بتستاهل الزيارة يعني، حلوة وكبيرة يعني. طلعوا هذا الاشي، شو هذا الاشي؟ سجاد هندي. حلو حلو عم جد. تعرفي ليش يا اخي مريح القسم الهندي، صح؟ مريح للاعصاب، يمكن الموسيقى او اشي، بس حلو يعني. آية الله تسدوني، في دين هون، في دزادين، يلا روح اشتري. بلاقي دزدان بموت عليه. دزادين. هاي الشغل 10 دراهم، 10 دراهم تشتروا شغلات زي هيك منيح. فاهم علي كيف؟ شو مالك هربت، سويت حالك انك يعني؟ لا انا والله قال ناكل يا مش انا ماشي اليوم. انا اخر مرة مش فيها زي هيك، انا ما كنت شاب مش هسه. لا بس هي القرية العالمية بدها مشي كثير يعني، لأنه كبيرة كبيرة كثير كبيرة مكبرها، ولازم ما تجيهاش بالصيف طبعا يعني. يعني الجو حلو هلا هون، بس تعب. واحد زي لا بحب ال shopping ولا بحب شيء له علاقة بال shopping، بس بحب اكل. هذا هاي هي يعني الحياة. طلع هون شيء حلو صراحة، تحف هندية. الاشي حلو وبيستاهل الزيارة صراحة، بس يعني بدكم انه تمشوا وهيك يعني، فاهم؟ لفينا القرية الهندية كثير حلوة يعني صراحة، ممتعة وبتريح الاعصاب هيك يعني، ارتاحت الاعصاب بعد ما اكلنا 50 كيلو شغلات. بعت لحالي كم مرة، كم مرة أنا ما عجقت لحالي. وصلنا لزيارتنا للقرية القرية العالمية. صح، القرية سطلنا من الأكل، القرية العالمية. وأنا عن جد بنصح الجميع بزيارتها، بس بدك تمشي، مش تقعد تحكي إنه تعب. أنا إجري مش إلي صار. متنا مشي وما زرناش كل شيء، يعني تخيلوا ما زرناش كل شيء. ولا شيء. طيب وهيك بدنا ننهي ال vlog، بنحكي لكم يا معلمين سلامات يا كبار. سلام. ساعده كيف يرجع، بدناش نصور كثير. لا دير بالك، دير بالك، طلع شو صار، خشت فيها.